ايه ده؟ ما مفيش حد هنا يا يوسف. ايه؟ محدش هنا. ايه ده؟ وانت كنت عايز تنام. خلاص تعالى انا وانت ننام. ها؟ تعال نام طالما انت تعبان. ننام. دخلنا بيتنا. لازم نخش ننام يا يوسف. لوحي. ماشي بابا انا وانت. مش انت كنت عايز تنام؟ يلا بسم الله. ايه ده هو الشرف؟ ايه ده؟ ده الهوا. تلاقيه الرعد ده. تلاقي ده الرعد بتاع امبارح. بس في ايه؟ حد خبط هنا. بسم الله. يمكن الناس اللي فوق. بس خلاص. لا يا يوسف ده هو الهوا. نام شوية بقى. تعال نام بقى شوية. نام حبة يابا. يلا ننام. انا نمت اهو. بتلاقي الناس اللي فوق بيصلحوا حاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا ننام. يلا يا يوسف. يلا ننام انا وانت بابا. بابا يلا ننام عشان احنا تعبانين. ما لا ما لا.